لمبة الزيت نورت معاك، تعال اقول لك تعمل ايه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طارق الطيب. لو لمبة الزيت نورت معاك وقف الموتور فورا. لازم تعرف ان في بعض العربيات في لمبتين زيت، واحدة حمراء والتانية صفراء. مش كل العربيات بيبقى فيها لمبتين، كل العربيات بيبقى فيها لمبة حمراء، لكن اللمبة الصفراء مش دائما تبقى موجودة في كل العربيات. بعض العربيات بيبقى فيها لمبتين، لمبة حمراء ولمبة صفراء. تعال نتكلم عن اللمبة الحمراء. ايه الفرق ما بين اللمبة الحمراء واللمبة الصفراء؟ اللمبة الحمراء معناها ان ضغط الزيت قل او ان مفيش ضغط خالص، واللمبة الصفراء معناها ان مستوى الزيت ناقص. طب لمبة الزيت نورت معايا، شغلت الانتظار، وقفت على جنب، طفيت الموتور، اعمل ايه بعد كده؟ ما تيجي نشوف. تعال نتكلم بقى عن اللمبة الحمراء. طبعا زي ما قلنا ان لمبة الزيت الحمراء نورت، يعني ان ضغط الزيت قل او مفيش ضغط. طب ايه هي اسباب انخفاض ضغط الزيت؟ طبعا اللي اقصده لمبة الزيت الحمراء اللي هي انا اول ما افتح كونتاك كده، هي دي اللمبة الحمراء بتاعة الزيت، دي لمبة الزيت. بعض العربيات بيبقى فيه لمبة لونها اصفر، طبعا احنا زي ما قلنا لمبة صفراء معناها ان مستوى الزيت قل، ممكن تبقى صفراء ممكن تبقى برتقاني. دي اللمبة الخطر. اللمبة الصفراء يعني الزيت قل، اللمبة دي يعني ان مفيش ضغط زيت. مفيش ضغط زيت جاي من اسباب ايه بقى؟ ايه الاسباب ان خلت اللمبه دي تنور؟ طبعا هي بتنور على الكونتاك، اول ما تفتح كونتاك تنور، اول ما هتدور العربيه كده لازم تطفي معاك. لو هي فضلت منوره او وانت ماشي على السكه او بعد ما دورت، يبقى كده انت عندك مشكله. طب ايه هي اسباب انخفاض ضغط الزيت؟ عد معايا. واحد، مفيش زيت موتور او زيت الموتور ناقص. طيب ايه اللي خلى زيت الموتور ينقص؟ هناخدها خطوه خطوه ونشرح كل خطوه عامله ازاي. ايه اللي خلى زيت الموتور ينقص؟ ممكن يكون عندك تسريب من زيت الموتور، دي حاجه التانية ممكن نوع الزيت وحش، او اللي انت نوع الزيت اللي انت حطيته ده وحش فتبخر بسرعه. طبعا اي زيت بيتبخر، او انت حضرتك اتاخرت على غيار الزيت فقعدت فتره طويله ما غيرتش الزيت فالزيت اتبخر، او العربيه بتسخن فبخرت الزيت. طبعا دي اكتر حاجات اللي ممكن تنقص زيت الموتور. ايه كمان اسباب اللمبه تنور؟ اللمبه بتنور من ايه؟ قلنا حاجه ان مفيش زيت او الزيت ناقص. تاني حاجه ساعه الزيت بايظه. في طبعا اللمبه دي متصله بساعه الزيت، في ساعه بتقرا ضغط الزيت اللي موجود في الموتور. لو الساعه دي ذات نفسها الجزء ده نفسه بايظ، اللمبه دي هتنور معاك. تالت حاجه ترمبه الزيت ضعيفه او بايظه، يا اما ضغطها ضعيف يا اما هي نفسها بايظه، الترمبه اللي جوه الموتور. طبعا زي ما قلنا في فلتر للعربيه، كل الناس عارفه ان في فلتر موتور، فلتر زيت الموتور ده معروف. وفي حاجه اسمها مصفه الترمبه. المصفى دي حاجه انت ما بتشوفهاش، حاجه تبقى جوه الموتور، جوه يعني بتاخد زيت من كارتيره الموتور، هي اللي بتشفط زيت، هي اللي الماسوره اللي قاعده في الكارتيره بتاخد زيت بتودي الترمبه. المصفى دي زي من اسمها فيها مصفى على اولها، احتمال المصفى دي تكون مسدوده. طب المصفى دي تسد من ايه؟ بتتسد مع رداءة الزيت، او حضرتك بتغيب على غيار الزيت. يعني مثلا الزيت ده مفروض يتغير على 3000 فحضرتك غيرته على 4 على 5، انت بتتأخر على غيار الزيت، او حضرتك بتحط فلتر مش اصلي، او حضرتك انت ما بتغيرش فلتر، فكل دي بيحصل فيه ترسبات جوه في الزيت، ومره واحده على واحده المصفى دي بتبتدي تتسد. تمام، دي النقطه. يبقى احنا قلنا اللمبه دي بتنور عشان ما فيش ضغط. طب ما فيش ضغط ليه؟ عندي اول حاجه ممكن ما يكونش فيه زيت، دي حاجه. الحاجه التانية وشرحنا طبعا الزيت ما عندكش ليه. تاني حاجه ساعه الزيت او الجزء الساعه اللي هي واصل عليها اللمبه تبقى الساعه ذات نفسها بايظه، او عندك ترمبه الزيت ضعيفه، او عندك مصفه الزيت مسدوده. طب مش مسدوده خالص، يعني مسدوده جزئي فما بتدخلش زيت كويس، او ساعات بتبقى مسدوده خالص. او بقى رابع حاجه بقى اللي هي المشكله الكبيره، ان الموتور ذات نفسه من جوه بايظ. يعني بس ده لازم يبقى صوت الموتور معاك وحش وبقاله فتره بيعمل مشاكل وكده، يعني مش هيجي في يوم وليله. نيجي بقى ايه، احنا خلاص عرفنا الاسباب وعرفنا اللمبه دي بتنور من ايه. نيجي بقى عند اول سبب نعمل فيه ايه. انا بقى واقف على السكه ولمبه الزيت نورت معايا، والسبب هو نقصان الزيت. تعالى نعرف الزيت ناقص ازاي وتعرف نعمل ايه. يلا بينا. طبعا بعد ما عرفنا اللمبه نورت من ايه، تعالى نشوف اول سبب خلى اللمبه تنور. تعالى شوف. طبعا احنا قلنا اول حاجه ان لمبه الزيت نورت، اول حاجه هنبص عليها. طبعا لمبه الزيت نورت من ايه؟ من احد اسبابها ان الزيت ناقص او ما فيش زيت. طب هعرف ازاي ان الزيت ناقص وما فيش زيت؟ اول حاجه افكر اعملها هسحب مقاس الزيت. تمام، بمنديل صغير كده همسح اول حاجه الزيت
ارجع تاني. طبعا انا وقفت على جنب وبطلت الموتور، تمام، وسبت الموتور يهدى بتاع دقيقه او دقيقتين. اسحب المقاس، همسح طرف المقاس من الزيت بمنديل، بخرقه، باي حاجه، وهرجع احط المقاس تاني. مش لازم تسيبه كده وتقعد ساعتين، لا انت تحط اطلع على طول. تمام. تعال بص هنا اهو. عندي هنا في مقاس الزيت ده في عندي حرف ال وعندي حرف الاف. طبعا مش حاجه دي مش ثابته في كل العربيات دي، يعني حسب نوع عربيتك وحسب الموتور. مش شرط تلاقي ال او شرط تلاقي اف. ممكن تلاقي نقطه تحت ونقطه فوق، ممكن تلاقي شرشره تحت وشرشره فوق، ممكن تلاقي المنطقه ما بين الاثنين دول شرشره كامله، وممكن ساعات تلاقي ماكس وساعات تلاقي ماين. مش شرط. المهم الحاجه الثابته ان انت هتلاقي نقطتين شرطتين او حاجتين، واحده فوق وواحده تحت. دايما وابدا لازم تبقى فل فوق. تمام. طب انا لمبه الزيت نورت معايا، هي هتنور على النص او على تحت. طالما المقاس ده فيه زيت، احتمال كبير جدا ان العيب مش عندك، مش زيت. بس انا لو سحبت المقاس ده كده ونضفته ورجعت حطيته تاني وسحبت المقاس ومعلمش زيت، مفيش زيت اي خالص، يبقى كده عربيتي ما فيهاش زيت اصلا. والسبب الرئيسي اكيد هيبقى ايه؟ نقصان الزيت عندي، هو اللي نور لمبه الزيت. طبعا انا سحبت، بعد ما سحبت مقاس الزيت ومسحت طبعا اول ما تسحب مقاس الزيت هتمسح بخرقه كده، تمام. همسح كده بخرقه وارجع احط مقاس الزيت تاني. ماشي. لو انا سحبت الزيت ولقيت فيه زيت، خلاص يبقى كده اطمن ان العربيه فيها زيت، مش اطمن ان خلاص تمام العربيه، اطمن ان فيها زيت. تمام. طب انا لو سحبت الزيت ومسحت ولقيت الزيت كده مفيش، كده ناشف، كده العربيه ناشفه، كده ما فيهاش زيت خالص، يبقى كده المشكله الاساسيه عندي من اللمبه نورت ان الموتور ما فيهوش زيت، ما الزيت خلص. تمام. كده الموتور زيت موتور ايه؟ خلاص. طب اعمل ايه في الحته دي؟ طبعا لو انت شفت الحلقه الاولانيه ايه الحاجات المفروض تبقى معايا، هتطلع الزيت، هتطلع الزيت اللي معاك في العربيه وهتزود زيت. طبعا لما يبقى المقاس ناشف كده خالص هتحط على الاقل 2 كيلو او 3 كيلو زيت. تمام. لما يكونش في زيت هنا خالص، ناشف خالص. طب لقيت مثلا على اللو، على اول نقطه كده، هتزود كيلو وترجع تقيس تاني. تمام. بعد ما شفت الزيت وظبطت الزيت بتاعي، هرجع تاني اقيس الزيت واشوف. تمام. ظبطت زيتي، اخش ادور العربيه. بعد ما ادور العربيه هخش ادور العربيه. بعد ما هدور العربيه لو لمبه الزيت طفت، خلاص كده انت عرفت ان لمبه الزيت نورت من ان ما كانش فيه زيت في الموتور. طب ايه اللي خلى ايه الزيت الموتور راح فين؟ اعمل ايه عشان يعني الزيت ده راح فين؟ هدور العربيه وانزل تحت العربيه ابص على تهريب زيت. طبعا حطيت زيت الموتور ودورت العربيه، هنزل اشيك على العربيه وهي دايره، اشوف في تسريب زيت عندي، يعني الزيت ده راح فين؟ هل هو من تسريب الموتور، ولا هو الزيت وحش، ولا هو انا بقالي فتره ما بزودش، ولا عندي ترشيح؟ هنزل ابص والموتور داير اذا في تهريب زيت او تنقيط. لقيت تهريب زيت او لقيت تنقيط من تحت الموتور، طفي الموتور فورا وما تمشيش بالعربيه، عشان لو مشيت بالعربيه الزيت هيخلص وكده انت هتدمر الموتور بتاعك. اتصل فورا بالفني الصيانه بتاعك او اتصل بكساحه حملها ووديها على اقرب مركز صيانه. شيكت على الزيت، لقيت الزيت مظبوط او كان ناقص وزودته، ودورت العربيه والعربيه ما كانتش ناقصه زيت. يعني العربيه قصدي يعني العربيه ما كانتش بتنقط زيت، مفيش تسريب زيت عندي. انا ظبطت الزيت تمام ودورت واللمبه طفت ومفيش تسريب زيت عندي. خلاص اعمل ايه؟ خلاص كده تمام. امشي في العربيه بس خلي برضو ايه عينك على لمبه الزيت، وما تسكتش على الموضوع ده. لازم تروح تشوف اقرب مركز صيانه، قول له انا العربيه خلص الزيت واللمبه نورت وحطيت زيت ودورت ومشيت كله تمام. لازم يشيك لك على العربيه. احتمال يكون عندك تسريب زيت بس انت مش شايفه، يعني بيبقى تسريب بسيط على فترات طويله الزيت بينقص. لازم تراجع فيه مركز صيانه وما تسكتش على الموضوع دوت. طيب انا وقفت العربيه، سحبت مقاس الزيت، فحصت الزيت، لقيت الزيت مساوي زيت تمام او كان ناقص وزودته، ودورت العربيه وفضلت لمبه الزيت منوره. ايه المشكله؟ احتمال كبير تكون عندك ساعه الزيت هي اللي فيها المشكله. طب هعرف ازاي لو الساعه هي بايظه ولا لا؟ هنا بقى لازم يكون عندك شويه خبره في العربيه، لازم يكون ودنك كويسه مع صوت الموتور. لو لقيت زيت الموتور تمام مظبوط، درجه حراره الزيت عندك مظبوطه، او درجه حراره العربيه مؤشر حراره عندك تمام مظبوط، والزيت الموتور عندك مظبوط تمام، وصوت الموتور كويس، مش صوت فيه خشانه او فيه صوت ضوضاء او صوت تعبان، احتمال كبير قوي تبقى عندك ساعه الزيت بايظه. ولو عندك شويه خبره في موضوع ساعه الزيت، تعالى اوريك ساعه الزيت فيها ايه. دي ساعه الزيت اللي بتبقى راكبه في العربيه في الموتور. من اعراض تلفها، طبعا هي بتقيس ضغط الزيت من المنطقه دي،
الخرم ده يعني الساعه دي مميزتها ان هي الوحيده بتبقى مخرومه بالشكل ده. تعرف دي هي ساعه الزيت دي بقى، دي راكبه جوه، راكبه على الموتور من بره، راكبه على خط زيت جوه الموتور، بتقيس الضغط من هنا. لو الضغط عندك مظبوط فهي بتقطع الكهرباء عن اللمبه اللي في التابلو. لو الضغط راح فهي بترجع توصل الدايره تاني، فاللمبه عندك بتنور. طبعا هو تقريبا مفتاح عكسي. لو لقيت، يعني انت لو عندك شويه خبره وعارف ان دي ساعه الزيت وعرفت توصل لها في العربيه طبعا بشكل امن وبسلامه، لو عندك خبره في الموضوع ده هتشيل الفيشه. اول ما تشيل الفيشه لو لقيت هنا في زيت في المنطقه دي، هنا في زيت، اعرف ثقه تماما ان ده الساعه دي خلاص دي كده بايظه. عادي كمل، وعند اقرب مركز صيانه قول له غير لي ساعه الزيت. طبعا بعد ما شفنا ساعه الزيت، لو انا شيكت على الزيت وشيكت على الحراره وشيكت على مستوى الزيت، بس لمبة الزيت بقى مش بتنور، لمبة الزيت أول ما أدوس بنزين بتطفي. كده احتمال كبير يا إما تبقى عندك الساعة بايظة، أو تبقى عندك ترمبة الزيت ضعيفة، أو المصفى اللي احنا قلنا عليها اللي جوه الكارتير دي شبه مسدودة. في الحالة دي أنا أعمل إيه؟ لو صوت الموتور كويس ما فيهوش خشانة أو ما فيهوش ضوضاء، كمل على مهلك لغاية أقرب مركز صيانة لغاية ما يحل لك المشكلة. طيب بعد ما عرفنا أسباب اللمبة نورت من إيه وشرحنا كل سبب، لو مثلا حضرتك أنت شيكت على الزيت تمام، شيكت على الحراره تمام، ترمبة زيت عندك تمام، المصفى مظبوطه، خلعتها نضفتها، غيرت الساعه، عملت كل الاسباب وعملت كل المشاكل المتوقعه ان لمبه الزيت ما تنورش، لكن برضو لسه لمبه الزيت بتنور. طبعا احنا بنقول عملنا كل حاجه، شيكنا كل حاجه، مش انت حضرتك شيكت عند مركز صيانه او الفني الميكانيكي بتاعك شاف لك العربيه وعمل كل اللازم، كل المشاكل المتوقعه ممكن تنور فيها لمبه الزيت، وبرضو لمبه الزيت عندك ما تطفيش. كده الموتور محتاج عمرة، كده الموتور فيه تلفيات داخل الموتور، احتمال كبير الكرانك يكون من جوه متوسع ومحتاج خراطة، او بشكل عام الموتور ده محتاج له عمرة. وبس كده. لو شايف ان في حاجة ما غطيناهاش او ما اتكلمناش عنها سيبها لنا في التعليقات وانا هرد عليها ان شاء الله تعالى. ولو عندك اي سؤال او عندك اي استفسار او عندك اي حاجة عايز نتكلم عليها في حلقة، اكتبها لنا في التعليقات، وهسيب لك لينك الجروب في صندوق الوصف لو حبيت تنضم لينا. وشكرا للمشاهدة.